السلام الخوت ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات او ال. هاد الحصه دي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 3 بالنسبه للكالوريمتري والتمرين رقم 22 بالنسبه للتيت ديال او صندوق الوصف. هاد التمرين هذا قال لك كالوريمتري دو كاباسيتي كالوريفيك سي، يعني الكاباسيتي كالوريفيك ديال الكالوريمتري عطاها لينا باللي هي 250 جول فوا الكيلفن موان 1. مزيان. قال لك كونتيان ان ماس دو، يعني فيها، يعني دابا خصني نرسم باش نوريك البلان. يعني هذا هو الكالوريمتري. المهم انا كنديرو محلول ولكن هو كيكون مغلق. المهم هو كيحتوي، دابا قال لك كيحتوي على الماء. اذا هنا فيه لو، حيت ان لا ماس ديال اللو عطاها لينا. لا ماس ديال داك اللو اللي كاين فيه هي 500 غرام. مزيان. اي ان مورسو دو ميتال، فيه واحد المورسو ديال الميتال. اذا هنا فيه واحد المورسو ديال الميتال. هاد المورسو ديال الميتال عنده واحد لا ماس ديال المورسو ديال الميتال هي عطاها لينا 200 غرام. مزيان. قال لك وان كخوا ان الومنيوم بيور، يعني راه فيه واحد الالومنيوم بيور، يعني هاد الميتال يقدر يكون عباره على الومنيوم بيور. قال لك سو ميلونج اون ايكيليب تيرميك، يعني هاد الميلونج هذا ديال الكالوريمتري. هنا راه كاينه لو، واحد المورسو ديال داك الميتال يقدر يكون عباره على الومنيوم ولا شي حاجه. يعني هو راه في ليكيليبر عنده واحد، يعني قال لك اون ايكيليبر تيرميك على تمبيراتور تيتا 1. يعني هاد الكالوريمتري وهاد لو وهاد الميتال راه في ليكيليبر عنده واحد تيتا، واحد التمبيراتور اللي هي 20 دوغري سيلسيوس عطاها لينا. يعني هذا في ليكيليبر عنده واحد التمبيراتور 20 دوغري سيلسيوس. مزيان. قال لك دون لو، يعني هادشي فايتشنا في التمارين بجوج، ولكن زاد شي حاجه في هاد الحصه اللي هو واحد التمرين يعني كيتحط بزاف كيتبدلوا غير المعطيات. قال لك دون لو دو سو كالوريمتري اون بلونج ان ريزيستون شوفون. يعني هنا تزادت واحد الريزيستون، ما عرفتش الصراحه التركيب ديال الريزيستون في الكالوريمتري كيفاش كيكون. المهم انا غادي نحط ريزيستون بحال هكا. هنا سماها هو ب ار 0. هنا كاينه واحد الكورون، المهم كتكون داخل الكالوريمتري ياك. ندير القيمه ديال هاد ار 0 حتى هي عطاها لينا بلي هي 50 اون. قال لك دون سيت اليمون شوفون سي كوي ان كورون، عطانا حتى القيمه ديال الكورون اللي كيدوز في هاد الريزيستون. قال لك بلي هو 2 امبير. بوندون ان طون عطانا بلي تي بلي هي 4 مينوت. كتستغرق 4 مينوت باش هادي يعني ما كتبقاش الطاقه المبدده بمفعول جوج. ما علينا، المهم 4 مينوت. يعني من بعد 4 مينوت قال لك لا تمبيراتور فينال اي تيتا 2. يعني هاد السيستيم هذا كامل في ليطا فينال عنده واحد تيتا 2. شحال هي؟ 40 دوغري سيلسيوس. مزيان. اذا هادشي هذا هو اللي خصنا نفهمو انطلاقا من المعطيات حنا جبناه. السؤال الاول قال لك écrit l'équation calorimétrique de mélange et en déduire la valeur de la capacité calorifique de morceau. اذا هنا كنقالبوا على الكاباسيتي كالوريفيك ديال هاد المورسو هذا ميتاليك. وقال لك اون دون لا كاباسيتي كالوريفيك ماسيك دو لو ليكيد. عطانا بلي سي او هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال لا كاباسيتي كالوريفيك ماسيك ديال لو بلي هي 4.18 جول فوا الكيلفن موان 1 فوا الغرام موان 1. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا خصني نكتب. قال لك اكري ليكواسيون كالوريمتري دو ميلونج. ليكواسيون ولا ليكواسيون كالوريمتري شنو هي؟ كتستعمل العلاقه لا سون ديال كي انتيريور كتساوي زيرو، حيت هاد الكالوريمتري عباره على واحد السيستيم ايزولي مكاينش التبادل ديال الطاقه الحراريه. هنا اللي زادت الريزيستون خصك تعرف بلي كي ديال الريزيستون اللي هي الطاقه المبدده بمفعول جول راه القيمه ديالها هي ار، هو سماه هنا ب ار 0 فوا اي او كاري فوا تي. يعني انت يقدر يقول لك يعطيك مثلا الكاباسيتي كالوريفيك ديال المورسو يقول لك جبد لي ديك تي، حتى هي تقدر تجبدها عادي فوا تي. هنايا لاحظ معايا، هنايا تزاد واحد البلان. دابا هذه الطاقه المبدده مفعول جوج، طاقه مبدده كيخسرها صافي، يعني راه خصها تكون سالبه. ولكن ما علينا، كاين الريزيستون هي هذه ملي نجي نحطها ندير حداها واحد الموان. اذا بالنسبه لي السؤال الاول قال لك اكري ليكواسيون كالوريمتري دو ميلونج. بالنسبه ليكواسيون كالوريمتري خصني نجبد بعدا كيو ديال هذا السيستيم كامل. بالنسبه لكيو ديال الكالوريمتري
شنو قلنا كتساوي؟ هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الكالوريمتري، سماها سي، نخليها سي انا، فاش فوا دلتا تي. شنو هي دلتا تي؟ التي فينال هي تي ديال ليكيليبر، يعني تي 2 تيتا 2 موان تي انيسيال. تي انيسيال شنو هي تيتا 1. بالنسبه لكي ديالت داك المورسو ديال الميطال، كي ديال الميطال شحال تساوي ليا؟ هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال، والكاباسيتي كالوريفيك اش كنعرف عليها؟ بلي هي لا ماس ديال داك الميطال فوا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك ديال الميطال، غنسميها بالسي ان صافي، فوا دلتا تي. شنو هي دلتا تي؟ هي تي الحاله البدئيه ديال الميطال، يعني تي فينال بعدا تيتا 2 يعني عند التوازن، ناقص تي انيسيال ديال داك الميطال. شنو هي تيتا 1. عندنا الكاباسيتي ولا لا شالور ماسيك ديالها ديال لو حتى هي ما نساهاش، اش كتساوي ليا؟ هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال لو، ولكن حنا ما عطاناش الكاباسيتي كالوريفيك، عطانا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك، يعني خصنا نضربها في الماس. لا ماس ديال لو فاش فوا الكاباسيتي كالوريفيك د لو عطاها لينا فاش فوا دلتا تي. تي فينال هي تيتا 2 و تي انيسيال راه هي تيتا 1. مزيان. هنا عندنا كيو ديال الريزيستون، ما خصنيش ننساها، حيت الريزيستون كتعطينا واحد الطاقه حراريه اللي هي الطاقه المبدده بمفعول جوج اللي هي ار 0 اي او كاري فوا تي. عندنا كلشي، حنا عندنا تي، عندنا اي، وعندنا حتى ار 0. اذا بالنسبه لي هنا غنطبق لا سوم ديال كي انتيريور كتساوي 0. اذا بالنسبه لي هنا غنمسح المعطيات، راه مازال عندي في التمرين. اذا بالنسبه لي هنا غتصبح معايا لا سوم ديال كي انتيريور داخل داك الكالوريمتري كتساوي 0. يعني من هنا هاد كي ديال الكالوريمتري بلس كي ديال الميطال، هنا كاينه واحد البلان، بلس كي ديال لو، هنا ما كديرش زائد كي د الريزيستون، الا درتيها غلط كدير ناقص كي ديال الريزيستون، اولا كتب بلي كي د الريزيستون هي ناقص ار 0 اي او كاري فوا تي باش ما تغلطش صافي. باش تهنى كتب بلي كي د الريزيستون هي ناقص ار او كاري، هي ناقص ار اي او كاري فوا تي. وما انا كتبتها بحال هكا كتساوي 0. مزيان، حيت هذيك راه طاقه ممدده بمفعول جوج خصها تكون سالبه، راه كيفقدها السيستم، اي طاقه كيفقدها السيستم خصها تكون سالبه. اذا بالنسبه لكي الكالوريمتري شنو هي السي اللي سماها هي السي، يعني كاباسيتي كالوريفيك الكالوريمتري فاش فوا دلتا تي اللي هي تيتا 2 موان تيتا 1. هنا بلس كاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال اللي هي لا ماس ديال الميطال فوا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك ديال الميطال فوا دلتا تي اللي هي تيتا 2 موان تيتا 1. هنا لاحظتي راه ما عتقدنيش المساحه، فهنا غادي نرجع للاول، يعني غير غنعوض كل حاجه بلاصه. يعني هنا كاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال ولا ديال الكالوريمتري هي سي فوا دلتا تي، يعني سي فوا تيتا 2 موان تيتا 1. هنا بلوس الشالور ديال الميطال اللي هي لا ماس ديال هاد الميطال فاش في لا شالور ماسيك ديال الميطال اللي كنقلب عليها، حيت هو راه قال لك من بعد ما تكتب هاد ليكواسيون دو كالوريمتري شنو غتجبد لي الكاباسيتي كالوريفيك ديال المورسو دو ميطال اللي هي هادي فوا دلتا تي اللي هي تيتا 2 موان تيتا 1 بلس لا شالور ديال لو. شنو هي؟ راه هي لا ماس ديال داك لو في الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك د لو عطاها ليا سي او فوا دلتا تي اللي هي تيتا 2 موان تيتا 1. بالنسبه لهاد ناقص كي ار ممكن نديها للطرف الثاني تولي كتساوي شنو؟ الشالور ديال الريزيستون اللي هي ار 0 اي او كاري فوا تي. مزيان، حنايا اش كنقلبو؟ كنقلب على هاد السي ام هادي. اذا غادي نجبدها من هنا، يعني بالنسبه ليا اي حاجه، يعني اي حاجه من غير هاد ام سي ام تيتا 2 مون تيتا 1 نديها للطرف الثاني. يعني بالنسبه ليا هنا غتبقى ليا غير لا ماس دو ميطال فوا سي ام، هنا تيتا 2 مون تيتا 1 اش كيساوي ليا؟ راه هو ار 0 اي او كاري فوا تي. بالنسبه لهاد الشالور ديال الكالوريمتري ديجا من الطرف الثاني تولي ناقص سي عامل تيتا 2 موان تيتا 1، وهنا ناقص بالنسبه لهاد الشالور ديال هاد المورسو ديال لو غتولي ناقص ام او هنا فوا سي او تيتا 2 موان تيتا 1. مزيان،
1 2 3 4 4 ديال لي شالون راهم مكتوبين. دابا انا بغيت غير سي ام اللي هي الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك ديال الميطال. ملي غنبغي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال اش غندير؟ لا غنضربها في داك لاماس ام وصافي. ولا ممكن هنا الا بغيت الكاباسيتي، حيت هو راه شنو طلب مني الكاباسيتي كالوريفيك ديال المورسو د الميطال، فممكن بلاصه ام لاماس د الميطال في الشالور ماسيك ديال الميطال ولا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك ديال الميطال شنو غنكتب سي ام صافي. سي ولا نكتب غير سي. هاد السي هادي نسميها سي ان، حيت انا السي ان شنو هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال. ام لاماس د الميطال في الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك د الميطال راه هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الميطال. اذا انا بغيت دابا هاد السي ام ولا هاد السي ان، شنو هي السي ان؟ تكون هي ار 0 اي او كاري فوا تي ناقص هنا سي عامل تيتا 2 موان تيتا 1 هنا ناقص لا ماس ديال لو في الشالور ماسيك د لو تيتا 2 ناقص تيتا 1. هادشي كامل مقسوم على اش؟ على غنقسم على تيتا 2 ناقص تيتا 1. هنا لاحظ معايا بلي سي ان اللي هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال داك المورسو ديال الميطال غيساوي ليا هنا غنقسم كلشي على تيتا 2 ناقص تيتا 1، يعني غتكون هنا ار 0 اي او كاري تي مقسوم هنا على اش؟ على تيتا 2 ناقص تيتا 1. هنا تيتا 2 ناقص تيتا 1 على تيتا 2 ناقص تيتا 1 مشات تبقى ليا ناقص سي، وهنا تيتا 2 ناقص تيتا 1 على تيتا 2 ناقص تيتا 1 مشات تبقى ليا هي ناقص لا ماس لو في الشالور ماسيك ديال لو. اذا هنا ندير لابليكاسيون نيميريك غتخرج لي الكاباسيتي كالوريفيك ديال هاد الميطال هادي شحال. اذا هنايا بالنسبه للقيمه د الريزيستون غادي نحطها بالاوم، هو عطاها لي اصلا بالاوم يعني بالوحدات في السيستم انترناسيونال. الاوم يعني ب 50 عندنا 50 اوم. اي عطاها لنا 2 امبير يعني 2 او كاري حتى هي الوحده بالامبير. التي عطاها لي بالمينوت، خصني نحولها للسكون يعني 4 مينوت هي 4 في 60 باش نحولها للسكون. هادشي مقسوم على ايش؟ على تيتا 2 ناقص تيتا 1. شنو هي تيتا 2؟ ممكن نحولها للكلفين ممكن بلاش، حيت ملي كيكون الفرق كتمشي ديك 273.15 يعني نخليها كما هي. تيتا 2 هي 40 ناقص تيتا 1 اللي هي 20. هنا ناقص سي، سي هي الكاباسيتي كالوريفيك ديال الكالوريميتري عطاها لي 250 جول فوا الكيلفين موانزا، ناقص لا ماس ديال لو اللي عطاها لي بالغرام هي 500 الغرام مضروبه فاش في الشالور ماسيك ديال لو اللي عطاها لي هي 4.18 جول فوا الكيلفين موانزا فوا الغرام موانزا. اذا هنا غادي نحسب ونشوف القيمه شحال غتعطيني. اذا هنا 50 في 4 في 4 في 60 مقسومه على 40 ناقص 20 اللي هي 20 ناقص 250 ناقص 500 في 4.18. القيمه اللي كتعطيني هي 60. اذا هنايا غادي نرجع فالكاباسيتي كالوريفيك ديال سي ان اللي هي الكاباسيتي كالوريفيك د الميطال شحال عطاتني؟ عطاتني 60 الوحده الجول فوا الكيلفين موانزا. تخيل معايا دابا الا بغيت الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك صافي. دابا جبت الكاباسيتي كالوريفيك، الا بغيت الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك شنو كنعرف العلاقه؟ قبل ما ندوز للسؤال الثاني كنعرف بلي الكاباسيتي كالوريفيك كتساوي ليا لا ماس ديال داك الميطال فاش في الشالور ماسيك ديال داك الميطال، نسميها الشالور ماسيك 1 يعني ديال الميطال 1، وكتساوي لي شنو؟ النومبر دو مول في الشالور مولير ديال الماسيك. انا ما عنديش النومبر دو مول يعني ما نقدرش نحسب دابا الا بغيت الشالور ماسيك خصني نقسم على النومبر دو مول، النومبر دو مول ما عنديش. اذا هنا غادي نخدم دابا الا بغيت الشالور ماسيك ولا الكاباسيتي كالوريفيك ماسيك اش كتساوي ليا؟ هي الكاباسيتي كالوريفيك على لا ماس ديال داك الميطال. اذا هي سي 1 على لا ماس ديال الميطال. يعني شنو هي سي 1؟ 60 ولا ماس ديال الميطال عطاها ليا شحال؟ هي 200. اذا بالنسبه ليا هنا لا شالور ماسيك ديال الميطال شحال تساوي ليا؟ 60 على 200 20 60 على 200 شحال كتساوي ليا؟ هي 0.3 0.3. هنا الوحده كتحول راه قسمت، لاحظ معايا قسمت الشالور ولا الكاباسيتي كالوريفيك على لا ماس يعني غتولي مقسومه على الغرام، يعني الجول في الكيلفين موانزا على الغرام اللي هي الجول في الكيلفين موانزا
في الغرام موان زان. غنكتب هاد القيم اللي خرجوا ليا هنا، نخليهم عندي باش ندوز للسؤال الثاني. اذا بالنسبه لا شالور الكاباسيتي كالوريفيك د الميطال خرجت هي 60 جول فوا الكيلفان موان زان. وبالنسبه للشالور ماسيك ديال الميطال شحال خرجت هي 0.3 جول فوا الكيلفان موان زان فوا الغرام موان زان. مزيان، شوفوا هادشي واش كيصور مزيان. اذا بالنسبه لي السؤال الثاني هنا كتبت لا ماس د الميطال، شحال عطانا لا ماس ديال الميطال بلي هي 200 غرام. مزيان. السؤال الثاني شنو قال لنا في السؤال الثاني؟ قال لك او طومبيراتور اوردينير، يعني في نفس الطومبيراتور اللي عندنا من قبل. قال لك لا كاباسيتي، حيت كنعرفوا لا كاباسيتي كالوريفيك يعني كتعلق يمكن غير بدرجه الحراره. المهم ما علينا. قال لك او طومبيراتور اوردينير لا كاباسيتي كالوريفيك مولير دي ميتون اي فوازيناج دو لا فالور سي ام. اذا بالنسبه لهنا عطاني الكاباسيتي كالوريفيك شنو مولير ديال داك الميطال، سماه هو بالسي ام. قال لك بلي الكاباسيتي كالوريفيك مولير سماها بالسي ام، حنا سميناها بالسي ام قبيله. نزيد واحد الام ماشي مشكل هذه التسميه ديالو. قال لك بلي هي 3 ار 0. داك ار 0 اللي عندنا عطانا واحد القيمه اللي هي 24.9 جول في الكيلفن موان زان في المول موان زان. حنا ماشي سوقنا هاد الكاباسيتي كالوريفيك موليك راه كتساوي تقريبا او فوازيناج ديال هاد القيمه، حيت ان هاد القانون هذا ديال 3 ار 0 من جا؟ قال لك من لوا دو لونغ اي بوتي، يعني من واحد اللوا ماشي سوقنا فيه. المهم قال لك اون دو دويغ لا ماس مولير دو ميتال، جبد ليا لا ماس مولير ام، لا ماس مولير اللي كتكون بالغرام سور مول صافي ديال هاد الميتال، اي كومباري ا سيل دو l'aluminium. من بعد كومباري مع ديال لا ماس مولير ديال الالومنيوم. عطاني لا ماس مولير د الالومنيوم شنو هي؟ هي 26.98 غرام فوا المول موان زان. يعني من عاد كومباري مع هاد ديال الالومنيوم غتعرف بلي واش هاد الميطال هذا واش هو الالومنيوم ولا لا. صافي. اذا بالنسبه ليا قال لك لو ميطال ايتيل اون الومنيوم بيغ، واش هاد الميطال عباره على الومنيوم بيغ ولا لا؟ الا كان الومنيوم بيغ داك لا ماس مولير خصها تخرج هي هادي نفس القيمه. ما كانش الومنيوم بيغ راه تخرج مختلفه على هاد القيمه. اذا كاين عندي نجبد انا لا ماس مولير ديال هاد الميطال هذا. شنو قلت لكم من قبل؟ كنعرفوا باللي الكاباسيتي كالوريفيك سيش كتساوي ليا هي لا ماس في الشالور ماسيك، وكتساوي ليا النومبر دو مول في الشالور مولير. ولا قلت لك شنو هو النومبر دو مول خصك تقول لي بلي هو لا ماس على لا ماس مولير. لا ماس مع لا ماس مشات، شنو بقات ليا؟ بقات ليا لا شالور ماسيك كتساوي ليا النومبر دو مول فوا لا شالور مولير. يعني من هنا الا بغينا النومبر دو مول شنو غيكون هنا؟ اسمح لي هنا القسمه واحد معايا، لا ماس مع لا ماس مشات بقات واحد على لا ماس مولير. اذا من هنا الا بغيت لا ماس مولير غتطلع لنا هنا، وهاد السي ام غتهبط، يعني هي شالور مولير على لا شالور ماسيك. اذا بالنسبه ليا لا شالور مولير على لا شالور ماسيك كتعطينا لا ماس مولير. اذا غنجي نقول عليه هنا، غادي نقول ليه بلي لا ماس مولير، غنقول ليه بلي السي ام انطلاقا من هنا السي ام تساوي ليا هي لا ماس مولير فوا الشالور ماسيك. يعني انطلاقا من هنا الا بغيت لا ماس مولير تكون كتساوي ليا هي شالور مولير على لا شالور ماسيك. اذا هنا ندير لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه للشالور مولير عطاها ليا والشالور ماسيك حسبتها من قبل. يعني بالنسبه للنومبر دو مول شحال يكون كيساوي ليا؟ شنو هي السي ام؟ قال لك بلي هي 24.9. وبالنسبه للشالور ماسيك اللي حسبت من قبل هي 0.3. اذا بالنسبه لا ماس مولير غتخرج لي بالغرام باغ مول. ممكن هنا دير الوحدات. هاد الشالور مولير باش الشالور مولير هي بالجول فوا الكيلفن موان زان فوا المول موان زان، والشالور ماسيك باش بالجول فوا الكيلفن موان زان فوا الغرام موان زان. اذا هادي مع هادي مشات، بقات المول موان زان على الغرام موان زان، يعني المول غادي يهبط لتحت والغرام راه يطلع للفوق بالغرام باغ مول. يعني راه هي نفس الوحده ديال
راه هي نفس الوحده ديال لا ماس مولير. اذا دابا ندير لابليكاسيون نيميريك، يعني 24.9 السومري 0.3، القيمه هي 83. اذا هذه هي 83 مول غرام باغ مول. هذه ديال داك الميتال يعني هي 83 غرام باغ مول. واش هاد القيمه هي نفس هاد القيمه؟ لا. اذا هذا راه ماشي الومنيوم بير، يعني بالنسبه ليا غنقول له بلي لا ماس مولير ديال هاد الميتال كتخالف لا ماس مولير ديال داك الالومنيوم. مزيان. اذا هاد لا ماس مولير راه ماشي، يعني اذا هاد الميتال راه ماشي هو الالومنيوم، صافي راه شي فلز اخر من غير الالومنيوم. هنا دونك ce n'est pas de l'aluminium. اذا هذا الميتال هذا راه ماشي ديال الالومنيوم، صافي. حتى راه القيمه كبيره بزاف، 83 المقارنه مع 26.98 راه مختلفين بزاف، يعني هذا الميتال هذا راه ماشي ديال الالومنيوم. اذا هكا كنكونوا شفنا هذا التمرين هذا اللي هو تمرين مهم بالنسبه الكاباسيتي، بالنسبه الكالوريمتري، صافي. حيت هذا التمرين كيتحط بزاف، غنشوف تمارين الكالوريمتري اللي كيتحطوا في زيكزامان بزاف غنحاولوا نخدموهم، صافي. هذا التمرين الثالث نشوفكم في الحصه المقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للتيرمو ديناميك.